مساء الخير. مساء النور. مساء الخير والنور. مساء الخير والنور والسرور، والعربية زحمة على طول. مساء الخير والنور والسرور يا سارة. Hallo, herzlich willkommen. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Guck hier ist ein Loch. اوعي تقع يا مراتي. معانا النهارده ايه دي هتعيط. سوف تبكين؟ لا تبكين اليوم، لا أريد أن أرى دموعك. طب أنا أقعد فين إن شاء الله؟ هقعد هنا إزاي؟ يا ياسمين أنت خدتي مكان بابا؟ يا لص يا حرامي. لا لا مشاكل مش عايز، مشاكل مش عايز. ديل؟ هاتي شنطة ماما، فين شنطة ماما؟ مش عارفة. أهي. خد. هاتي. يلا. ده 25 سنت ده يا سارة، دي فلوس. Ja, aber dahin legen, dahin, da steht Hader, ja Hader. ولا يونيو، واحدة مساء الخير حلوة زي أختك. مساء الخير. مساء الفل. مساء النور. شفتوا بقى يا جماعة إن ياسمين بتحبكوا ويونس بيحبكوا بس بيتكسف؟ شفتوا ليان؟ شفتوا بقى ليان؟ هي تقصد وأنا كمان. المهم كل سنة وحضراتكم طيبين. أنا عايز أقول لكم إن أنا بالنسبة لي النهاردة 9 رمضان، هو ده أول يوم رمضان. فبالنسبة لي النهاردة أول يوم رمضان. ليه بقى النهاردة 9 رمضان أول يوم رمضان؟ لأن ده أول يوم ليا هقعد مع العيال ومراتي ونفطر سوا إن شاء الله وأقضيه معاهم، لأن أنا من أول رمضان وأنا متشلفط. فالنهاردة أول يوم هفطر مع أولادي. ياسمين النهاردة هنفطر مع بعض صح؟ مش أنت صايمة؟ وأنت يا يونس؟ تمام. وأنت ليان؟ شفتوا يا جماعة؟ وهي كمان. ليان كده وكده، ليان لسه صغيرة. ياسمين دلوقتي عندها درس عربي، هتخلص درس العربي، أو على ما هي تخلص درس العربي ممكن نروح أنا وسارة يا إما الماركت يا إما الفلو ماركت، نضيع الساعتين اللي ياسمين تاخد فيهم الدرس، ندور على حاجة نشتريها، وبعد كده بقى نبدأ في رحلة الطبخ اليوم. يا ترى أول يوم رمضان هفطرهم إيه؟ هناكل إيه مع بعض؟ بيتزا. بيتزا؟ بيتزا. صايمين وتقولوا لي ناكل بيتزا؟ هروق عليكم يا بنت اصبري. الشمس بدأت تطلع عندنا يا جماعة، باركولنا. المهم جينا السوق، والسوق يا جماعة فاضي النهاردة للأسف. الوضع هنا مش أحسن حاجة، فقلنا بقى إيه ناخد العيال ونطلع بيهم على أي مكان يلعبوا فيه على ما ياسمين تخلص درس ونجيبها ونروح. خش يا حاج. Und sie macht bäh. Guck mal, wenn ich sage انت اي حاجه تقابلك في الارض تمسكيها كده. يلا يلا يا ليلي، يلا يا ليلي رايحه تاني للحاجات اللي مش حلوه. تعالي كده يا ماما، تعالي. المهم ركننا العربيه ودخلنا السوق، مع ان الشمس طالعه والجو حلو، بس النهارده حد مضروب. يا بنت امشي بقى. بصوا يا جماعه ساره عملت حادثه بالعربيه، دمرتها. اصلح ايه يا ابني؟ اصلح ايه؟ دمك فرمت العربيه. لا وايه؟ هات لي عربيه جديده. جيبها عربيه جديده عشان تكسرها. Weißt du was? Dann nehmen wir sein Audi. يعني اصلحها ساره؟ soll ich die reparieren und machst du noch mal kaputt? Oh, bist du gemein. lass mal die einfach kaputt. Bist du gemein. صلحها لها عشان تبوظها، وانت هتاخدي مكان بابا. انت يا لص، انت يا انسه. Lili möchte gerne heute vorne sitzen. ده بوس بوزيسيون، هنا بوس بوزيسيون، وراك انت بوزيسيون. ارجع ورا يا يونس وخد اختك جنبك. يلا. انت بتقول لابوك لا؟ تعالي يا ليلي يلا. Das war ich das Auto. يلا. Komm, wir gehen Enten füttern, komm. يلا. Brötchen dabei, können wir Enten füttern. امك بتقولك تعالي ناكل البط، ناكل البط وانا اقعد اتفرج على البط وهو بياكل، واتخيل نفسي وانا باكل البط بعد الفطار. المهم يا جماعه معلومه لحبايبنا كده، احنا السنه دي في رمضان بنفطر الساعه 6 زيكم، باختلاف فروق التوقيت. يعني احنا عندنا الساعه 6 انتوا عندكم 7، فانتوا بتفطروا بالنسبه لنا 5 واحنا بنفطر 6، اللي هي الساعه 6 عندكم 7 عندنا. اللي فاهم حاجه يقول عشان نسقف. سلام. هي هتمشي وتسيبوني؟ هتمشي وتسيبيني يا ساره؟ ايه ماذا بك يا فتاة؟ اشتريت حاجه النهارده يا يونس؟ لا. اشتريتي حاجه يا ساره؟ اشتريت حاجه يا ابو يونس؟ لا. المهم خلونا نمشي يومنا مع بعض واحده واحده. هنودي ياسمين الدرس زي ما قلت، بعد كده الماركت، وبعد كده نروح نطبخ سوا ونفطر مع بعض النهارده ان شاء الله.
وانا عازم ال80,000 متابع اللي عندي على القناه على الفطار النهارده. انا هقعد اكل ببقي وانتوا تاكلوا معايا بعينيا وكلنا ندعي لبعض. بص يا بت، انا قولي لي بقى يا جماعه، قررنا ان احنا ايه؟ قررنا ان احنا نتاوي الريش يا طه يا جناوي، يعني نعزم نفسنا على الفطار على وزاي. اهو بطاي شايفينه بيلعب في المايه ازاي هناك اهو. صح يا طه يا جناوي. يونس كان يا جماعه هنا من اسبوعين بالظبط وكان بيلعب بالتلج. سبحان مغير الاحوال. دلوقتي الشمس طالعه والناس قاعده اهو على النهر والوز اهو يا وز. تعالى يا عم ناكل الوزتين ونمشي. بقول لك يا ساره، هو ان انا اكل الوز فبوتن طفش نش انت فتن. طب ضاف دي انت مش فتن ماشي؟ يعني انا اكل الوز؟ لا بس اكل الوز او البط. طب يلا zwei Stück. بصوا يا جماعه اليافطه الحمراء دي في الشتاء هنا لما الميه دي بتتجمد في ناس بتعمل سكيتنج اللي هو التزلق على الجليد. هنا حاطين يافطه ممنوع لان التلج ما بيبقاش قوي لدرجه ان هو يستحمل حد يبقى عليه. هنا اهو. وهناك الناحيه التانيه في الوش في ملعب كره قدم هناك اهو. البتاع الرولة اللي معاك دي تمشي بقى على الميه كمان؟ طب وريني كده انزل. لا بس ماما يا جبان خايف من ايه؟ مكيفاني اول مركب دي يا جماعه. بصوا بص يلا يا يونس، دي بالنسبه لي امتع من العربيه. يا يونس بص، دي بالنسبه لي امتع من العربيه اللي بتمشي على الارض بتاعت الاطفال اللي بيلعبوا بيها هنا. البطه خايفه منها يا جدعان. انت رايح فين ده؟ مش هتلف وترجع؟ تعالي يا ليلي، مش ناقصه شبحانه. شايفه البتاع اللي في الميه؟ البط اهو. شايف البط؟ ده مش البط. البط يقوم مبسوط من النوم يرقص ويعوم. انت عايزه تروحي فين؟ يا بنتي هتقعي في الميه. كلمي ماما. لو وقعت في الميه هسيبك تتبلي. اوعي تقربي اكتر من كده هتقعي في الميه، ولو وقعت في الميه ابوكي مش هيجيبك. اهو البط هناك اهو. بعد يا جماعه ما كنت مخطط ليومي ان انا اروح اطبخ في البيت وطلعت حاجات من الثلاجه ومن الفريزر عشان اشوف هعمل ايه، لقيت ساره بتقول لي ايه رايك لو اجيب ياسمين ونقعد في الجنينه هنا كلنا ونفطر هنا. لسه مش عارف. طيب Mama darf auch Brot essen. Ganz winzig klein. Ja, du darfst natürlich auch essen. Ich meinte, die Stücken sind viel zu groß, was du den Enten بصوا يا جماعه يونس ندى كل البط عشان ياكلها اهو. Ganz kleine. كل البط اللي حوالينا اهو. Weißt du, was das da für Enten sind? Ganz besondere asiatische. Die gibt es ganz selten. ايه البطه الجميله دي؟ Ente. Ja. ايه بتصوري يا ساره؟ ما كلوا العيش خلاص. خد. Wir haben noch. طب روح هات عيش تاني، دي روح هات تاني. Jonas wird selber essen. Laien isst das selber. Lili, du sollst es den Tieren schenken. Das hier vorne, weißt du, was so quietscht? Das vorne, das Schwarze, ist ein Blässhuhn. Ja, das heißt Blässhuhn. Das quietscht so komisch. Das, ja, genau, das ist ein Blässhuhn. Die anderen sind Enten. Und die ganz, ganz hübsche da hinten, die bunte, die da, das ist eine asiatische Ente. الوحش جه يا جدعان، الوحش جه يا جدعان، الوحش الكبير جه. الفطار. mein افطار يا ساره، mein Essen für heute. تخافيش يا بت. تخافش يلا. خد يا بنت. خد يا بت. وزة بلدي ايه؟ وزة بلدي ايه؟ دي كبيرة يا عم على بقها دي. هاتي. خدوا يا عيال. خد يا بنت. خد يا وزة. الله يا سارة. خد يا وز. لانجة هالز mit viel Fleisch. رقبتها مليانة لحمة يا جدعان بصوا. والصدر. الصلاة على النبي. يا ضد اللي هناك دول يلا غلابة يلا. يا جدع عد اللي هناك دول غلابة يا ولدي. يا ولدي غلابة. خايفة؟ Nee.
weil ich das weggeschmissen habe. Das ist ins Wasser gefallen. هل Sie will es تنفست؟ essen. بالصلاة على النبي وبكل فخر أول مصري يأكل الوزة الألمانية في بقها. شفت عايز تاكل الجزمة بتاعتك. Mama, der hat gerade voll auf meinen Schuh Ja, gebissen. ja, die sind krass. Sherif, pass auf, die können richtig dolle beißen. Hör auf. هتاخدي الجزمة؟ هتاكلي الجزمة يا بت؟ واو يد كبيرة يلا اديهم حتت صغيرة. Ja, aha. بناكل اها. طب خد. Nee, mach ganz اهو klein, كده يا ganz, جدعان ganz, الوز ganz, والبط ganz والسمك هياكلوا. خد ماما. اخلي عندي دم بقى واخد البت من مراتي شويه عشان البت تقيل. بصوا بقى يا جماعه ياسمين عايزه توريكم حاجه. بصوا قلعت الجاكيت عشان توريكم هي ازاي بتعمل الحركه الحلوه دي اللي هي احنا كنا بنسميها تعمل عجله راتشلاج. يلا على ايد واحده، 1 2 الصلاه على النبي عليك يا بنت ابوكي. يلا يا ليلي وانت كمان. انتظروني بقى انا كمان بعد الفطار هعمل لكم الحركه دي.